قلهم الزلمة اللي من ساعة حاجاكم عليه هذا، تودي هناك وتجيني، تمام؟ اي كلام ما تحكي، okay؟ يلا يابا. قوم، احمد يريد يوديك بشغله. بجيب شغلة شغلة. قوم قوم، يريدك هو هناك يوديك وتفتهم وين. لا بس ما وصيتك بابا، okay؟ يلا. السلام عليكم عمو. عمو، جدو جزاء ابوي. شنو جدك؟ شنو وداه ابوك؟ عمو، امي كانت جدو، ابوي دزه لك. يعني هذا جدك؟ نعم. وبسبب امك تردون تذبونه بدار المسنين؟ والله مع الاسف، تروح تبلغ ابوك، تقول له المدير يقول جميع مستمسك الك جيب لي اياه. تمام؟ يلا عوفه يمي وتوكل بالله. تعال عمو، تعال تعال، لا خليك باحسن الغرف والله. ابوي. ابوي وديته؟ ايوه وديته. عشتي لك.